عم بقرا فيلم كوميدي. انا مهضومة بكون عال، هالمرة بطلع مهضومة، بس بعد يعني ما في شيء، يعني ما قررت بعد. يعني النص معي انا، هي بطوله مرة. Single؟ ايه، البطولة للمرأة. فبعد ما في details اكثر، معي النص وعم بقرا وعم شوف. لك الكوميدي كثير عم ينقرض حاليا، يعني عم نشوف كل المسلسلات عم تتجه على دراما وحتى اوقات الفلومه كمان. بتعتقدي انه بالكوميدي رح يكون فيك تعملي تاثير على الساحة؟ هلا الكوميدي اصعب من الدراما بعتبره، لانه الواحد ما في يكون شوي مهضوم، يعني يا بينجح يا بيسقط. فايه نحن بحاجة هلا لافلام ومسلسلات كوميدي، وصراحة النص اللي هلا عم بقرا كثير مهضوم. بس مثلت بغمضة عين، في كتير ناس انتقدوا قالوا انه ما مثلت منيح. هل الرد رح بيكون بالفيلم الكوميدي اللي خبرتينا عنه؟ هلا انا صراحة ال comments ال negative كانت كتير قليله من بعد الفيلم، وبقول لكل اللي كمان حكيوا اي شيء negative انا بحترم رايهم، بالعكس هيك اذا في شيء غلط بصلحه، ولا ما ناطره اعمل prove لحدا، as long as انا حبيت واللي قدمته ما بيهمني انه الراي الثاني. كيف كانت الوقفة قدام زياد برجي، صعبة؟ هلا اكيد كنت خايفة اول شيء، بس زياد شخص كتير قريب للقلب اذا بدك، فكتير ساعدني، كتير قواني، وكان experience كتير حلو.